السلام عليكم البنات، كدايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم هاد الطريقة بحال هاد الشاء الله. البنات هاد الخدمة حطيتها في القناة، صراحة عجبت البنات وبزاف ديال الاخوات سولوني ليها. بالنسبة اللي كيخدموا هما البنات باغيين يخدموا شكيلات جداد، دخلوا شي حاجة جديدة على الزيوفه ديالهم اللي كيتعلموا. هنايا البنات غادي هادي كتخدموها غير سناسيل فوق الحبيكه. البنات هنا راني حابكه الزيف، هذا رشال حابكاه ودايره ليها البنات الدرس مع الجناب. وهنايا البنات غادي نطلع 3 ديال السناسيل او 4، هما اللي بغيتو كديروا بحال نفس النتيجة، كتجي يا اما 3 السناسيل يا اما 4. كتطلعوا البنات بالسناسيل وكتلوي الخيط على الكروشي، كديريه فوق الحبيك، كتنقزي هذيك السنينه الاولى الثانية الثالثة كديري فيها العمود، شفتوا؟ الثالثة او الثانية البنات، بغيتو ما تبعدوش ديروا الثانية باش ما يجيكمش بعيد، باش يجيكم داك المربع مقاد بحالو بحال الاخرين، باش يجيوكم مقادين داك المربعات ديال الشبيكه. عاوتاني غادي تطلعوا بالسناسيل وغادي تلوي الخيط على الكروشي وتجي فوق الثانية البنات وديري عمود. ها نتوما تسدوا طلعي بسناسيل، ساهله ماهله، هادي ساهله ما فيهاش شي تعقدات ولا. شفتوا؟ كتطلعي غير بسناسيل 3 السناسيل وكتلوي الخيط على الكروشي، كتفوتي 1 2 الثالثة كديري فيها. شفتوا؟ انا راه وريتكم هنايا. شفتوا المربع كي تيجي يجي مقاد مع خوه. ثاني كتطلعي بسناسيل كتلوي الخيط على الكروشي وكديري البنات عمود، غير عمود واحد. عاوتاني كتطلعي بالسناسيل، عاوتاني تلوي الخيط على الكروشي. ضروري البنات هاد تلويو بحال هكا وتخشيه في العمود وديري عمود تما. شفتوا كيجيو مقادين هاد المربعات. عاوتاني غادي نطلع البنات بالسناسيل، نلوي الخيط على الكروشي. غتستمروا نفس الطريقة تتكملوا الدورة كاملة. عاوتاني غترجعوها البنات، ها نتوما ملي غادي نرجع راه غتشوفوا معايا ان شاء الله. تترجعي عاوتاني كديريه فوق العمود. كيجوني بزاف بزاف ديال التساؤلات البنات، غادي نجاوبكم ان شاء الله عليهم اليوم في هذا الفيديو. ها نتوما البنات هنا راني كملت، نوريكم هنا راني حابكه الزيف الشال. هذا راه شال البنات كبير. هنايا البنات اللي بغا الطريقة ديال الحبيك غادي نحطها لكم حتى هي ان شاء الله. هذا الحبيك حتى هو راه ساهل وكيجي زوين، كيعطي منظر للزيف. هنايا البنات هنا غادي نكمل وغادي ندور ثاني، غادي نطلعو غير ب4 السلاسل او 3. شفتوا؟ غتلوي ثاني الخيط على الكروشي وغادي نجي فوق العمود نيشان البنات، فوق العمود ودي تخشي الكروشي وتجبدي الخيط. وهانتوما كتشوفوا معايا وغادي نسدو عليها، غادي تكون مربع. هنا راه الخدمة غادي تبان لكم مزيان حتى كديروا واحد 3 ولا 4 ديال الصفوف البنات، عاد كتبقى تبان لكم الخدمة مزيانه. عاوتاني كتلوي الكروشي وكتجي فوق العمود وكديري ثاني كتطلعي ب3 السلاسل وتهبطي. ديما طلعوا البنات ب3 السلاسل او 4 على حسب، ديما طلعي بالسلاسل ولوي الخيط على الكروشي وهبطي فوق العمود. كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان ووضحت لكم مزيان البنات. وصراحة ما كنعرفش نخدم ونصور لكم في نفس الوقت البنات، كتجيني صعيبة، بقى مولفتش مزيان. ها نتوما البنات كنتمنى يكون الفيديو واضح لكم قدامكم في الصورة. دابا غادي نجاوبكم ان شاء الله على التساؤلات ديالكم. بالنسبة اللي تيسولني على الزيوفه ملي كنشريهم، واش كنشريهم عامرين بالسقلي، شافوهم كنعمرهم بالسقلي وكنخدمهم. قالت لي واحد الاخت شحال من وحده قالت لي ملي كتشري هاد الزيوفه مسلكين بالسقلي. لا اختي، الزيوفه كيتباعوا خاويين، ديما الزيف حياتي التوب كيتباع بحال هكا خاوي، غير اللي تاخدي اللويه اللي بغيتي وانتيا كتعمريه، هي بالحرير يا بالسقلي باش ما بغيتي. بالنسبة اللي كيقول لي فين كيتباعوا، اختي راه كيتباعوا عند مول الثوب، الثوب اللي كيكون يبيع الأثواب ديال الكوزينة، هذوك الأثواب ديال المطبخ ديال الثلاجة، هذوك اللي كيديروا خاميات ديال الكوزينة، كيبيع الأثواب ديال ديال الكوزينة، وكيبيع اختي حتى هاد الشيء ديال الزيوفه، كيبيع الصقلي، كيبيع الحرير. وبالنسبة لك يقول لي واش كتشريهم مقطعين ولا تتفصليهم راسك، اختي انا كنشريهم مقطعين مفصلين، كنمشي عنده كنقول ليه عطيني الالوان اللي كنكون باغا انا او الشيلان، وكناخذ اللوينات، كناخذ الشيلان اللي موصيني عليهم الناس. وهادشي اللي كاين البنات. بالنسبة لا خديتي نتيا الثوب عاد تبقاي تقطعيه، فهمتي، تاخدي من الاحسن تاخديهم مقطعين، بغيتي الزيف الكبير او الصغير. او تاني البنات الشال فيه الكبير وفيه الصغير. بالنسبة للبنات الشال فيه الصغير فيه جوج شدات صغار، جوج زيوفه صغار، وبالنسبة للكبير فيها البنات فيه جوج شدات كبار، فهمتوا. تقريبا الكبير راه فيه تقريبا 2 متر، والصغيرة البنات فيه جوج شدات صغار. بالنسبة للشده الكبيرة البنات راه فيها 80 على 80، كيسولوني بزاف هاد السؤال. والصغيرة الصراحة ما عارفاش فيها شوية صغيرة، يعني راه صغر من الكبيرة غير شوية، الكبيرة راه فيتها غير بواحد شوية، ما كاينش فرق بزاف. وهادشي اللي كاين البنات، كنتمنى نكون جاوبتكم على جميع الاسئلة ديالكم. هانتوما البنات راه غادي نكمل هنا بنفس الطريقة، هنايا غادي نكمل معكم الشال كامل. وهنايا البنات من بعد ما كملت هذيك الشبيكه غادي ندوز نخدم معكم هذاك الدريس اللي كيجي من فوق الشبكة، هو الاخر البنات كاع. هانتوما كديروا 4 8 الاعمدة في بلاصة في مربع واحد ديال هاد السنيسله. هانتوما كتشوفوا معايا. لكم البنات ما كملتش لكم، غادي نقولوا لي بشحال غادي نبيعوا، مع قولوا لنا الاثمنه، بشحال نبيعوا الزيوفه. هانتوما البنات راه كتاخذوا الزيف، كتاخذوا السليعه ديالكم، تاخذوا الصقلي، تاخذوا مثلا كتخدمي بالعقيق ولا بالحرير، يعني كتحيدي الثمن ديال الثمن البنات ديال السلعة ديالك، وكتحيدي خدمة ديال يدك، يعني بشحال غادي تخدميهم، وكتضربي واحد الحساب البنات وكتبيعي به الشال. يا غتبيعيه ب20 درهم، يا غتبيعيه ب25 درهم، يا غتبيعيه ب30 درهم، يا ب40 درهم، كل واحد وعلى حسب الطلب ديالو. هانتوما البنات غنوريكم هنا كيفاش كديروا العقيقة. من بعد ما عمرت هذيك البليصه غادي نخشي الكروشي من التحت، وغادي نخشي العقيقة، وغادي نجيب الخيط بحال هكا، وغادي نخرج الخيط من وسط العقيقة، شفتوا، وغادي نسد عليها البنات. هانتوما شفتوا راه ساهله. عاوتاني نلوي الكروشي، الخيط على الكروشي، وغادي نديرو في هذاك المربع حتى نعمرو، يعني شحال باش ندير تاني شي 8 الاعمدة في هذاك المربع صافي. وغادي نستعمرو نفس الطريقة. قلت لكم البنات الزيف كتبيعوه بشحال ما بغيتو نتوما، بشحال ما هز لكم ديال السلعة. انا كنأكد لكم على هاد النقطة، يعني كاين اللي كتخسر على الزيف، يعني كتخسر، كديرو بالعقيق، بالصقلي، بالكروشي، تزيد زائد الصوفه، يعني كديري واحد الزيف مثلا 40 درهم. انا كل واحد كل cliente شنو كتبغي، كاينه كتقولي ديري لي ديال 20 درهم بغيتهم، كاينه كتقول لي بغيت دير 25 درهم، كاينه كتقول لي بغيت دير 40 درهم. هذوك دير 40 درهم البنات تكون الزيف كبير زائد عامر من الوسط بالصقلي، تكون الخدمة فيه ديال الجوهرة، وزائد كروشي البنات مخدوم بالطرس، يعني الطرس يكون زوين بالكروشي، وتيكون داخل معاه العقيق، وزائد الشوشات عاوتاني، زائد فيهم العقيقة البنات تيكون فيهم العقيق غليظ، يعني كنبيعو ب40 درهم، تضربي ليه الحساب يعني وكتكوني رابحه فيه واحد النصيب، كتبيعيه ب40 درهم. وهادشي اللي كاين. بالنسبة لهاد الشاله البنات راه كنبيعو ب75 درهم بحال هكا خاوي، غير مخدوم غير مع الجنيبات، حيت الشال كبير ومخدوم البنات كيهز الصوفه هذا، وزاد داخل فيه العقيق، وعاد خدمة ديال يدك يشدوا لك شوية الوقت. واللي تكون البنات عامر، تيكون عامر بحال هكا بالزقلي، كنكون معمراه به الطريقة ديال الجوهرة، وتيكون فيه الصوف وداخل الكل وعامر بالعقيق، راه كنبيعو البنات 100 درهم تيكون عامر. وهادشي اللي كاين البنات، كنتمنى نكون فدتكم وشرحت لكم، ولا نسيت شي حاجة تتقولوها لي ان شاء الله نجاوبكم عليها. انايا البنات راك من بعد كنديهم الحديدة كنصلحهم، كي الصراحة كيوليو زوينين، كيطلقوا اكثر. شفتوا هذا البنات في الشيبي راه غير باين مع الضو، باين بحال باهت، هو راه في الشيبي زويون. وهادشي اللي كاين البنات، كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش الا عجبكم الفيديو ولا فتكم في شي حاجة ديروا like البنات، راه ما كديروش like، كتفرجوا في الفيديو ما كديروش لايكات، غير باش الفيديو كيطلع وكيشوفوه بزاف ديال الاخوات وكيستافدوا منه. وهادشي اللي كاين البنات. انا هاد القناة راه ما كنستافد منها والو، راه غير كنبغي نشارك معكم هاد الخدمة هادي. انا الصراحة راه كنخدمهم يجوني ال clients هادوك بغاوهم العريسات، النفيسات، بحال واحد النفيسة ان شاء الله من كازا راه خدامه ليها في واحد ال commande، كوموندات من عندي، وان شاء الله غير نكمل ال commande ونوريها لكم. صراحة طلعوا غزالين، خدمت ليه واحد الشكيلات كل شال بالزيف ديالو، غير نكملهم ان شاء الله ونشاركهم معاكم. الا عجبكم ان شاء الله ديك الخدمات نشاركهم معاكم في القناة، علاش لا. هنايا البنات غادي نكمل الزيف بنفس الطريقة حتى غادي نكملو، غادي نكمل ليه هذاك الضريس اللي كيجي من الفوق بحال هكا. غادي البنات بحال هذا الشكل غادي كتلوعوا على الكروشي، كديري 8 الاعمدة في هذاك كل مربع، كتنقزي مربع مربع كتسدي فيه، كديري فيه غرزه حشو، يعني كتسدي ليه الخدمة حتى كديروا العقيقة فيه، هذاك المربع كديري فيه العقيقة، كتنقزي المربع البنات الثاني كديري فيه هذوك الاعمدة. ها نتوما كيفاش كدير العقيقة، راه ساهله البنات، راه كتبان لكم. بالنسبة للكروشي كنخدم بها انا رقيق، كيخدم ليا العقيق، اي عقيق كنخدم به كيتخشى في هذا الكروشي ما كيعذبنيش. شفتوا كتلويو دائما، لويو على الكروشي، دوروا عليه وخشيو فيه وسدوا عليها. شفتوا الطريقة راه واضحة في الفيديو. وهادشي اللي كاين البنات، كنتمنى يعجبكم الفيديو، والسلام عليكم ان شاء الله الى الفيديو الجاي ان شاء الله، ونشارك معكم ثاني شي خدمة جديدة. شي وحده بغات ليا قالت لي شاركي معنا الطريقة ديال الحبيك، صراحة هاد الحبيك اللي كنحبك به انا راه ساهل. وصافي هنايا البنات راني كملت الشال، شوفوا الطريقة كيفاش جا، الصراحة تيجي زوين. وبسلام عليكم الى الفيديو الجاي ان شاء الله.